بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 32. تدريب. الموضوع: اكتب موضوعا تصف فيه أحد الأماكن. اكتب موضوعا تصف فيه أحد الأماكن. العناصر: ما هو هذا المكان؟ أهم الصفات التي يتميز بها؟ ما رأيك فيه؟ اليوم مطلوب من كل طالب وطالبة كتابة موضوع يصف فيه أحد الأماكن. أي مكان أنت شئت، أنت اختر لنفسك مكانا، سواء تصف لنا بيتك، أو سواء تصف لنا بيت صديقك، أو تصف لنا بستانا شاطئ البحر، جيد، حديقة جميلة زرتها. أي شيء أردت أن تصفه لنا، جيد، تبين لنا. ماذا تبين فيه؟ هذه تكون عناصر ذلك الموضوع. ما هو هذا المكان؟ تذكر لنا أنه بيت، أنه مدرسة، أنه شاطئ البحر، جيد، أنه حديقة، أنه مطار، جيد، أنه محطة القطار. فأي مكان أنت شئت صفه لنا. فتذكر مثلا ذلك المكان ما هو، ثم ما هي أهم الصفات التي يتميز بها هذا المكان. ما هي الصفات أو أهم الصفات التي يمتاز بها ذلك المكان؟ وما رأيك فيه كذلك؟ أنت تذكر أن رأيي أنه كذا وكذا، أن هذا المكان من أجمل الأماكن في العالم، وأنه من أفضل الأماكن، وأنه من كذا وكذا. فتذكر. المهم بكل حرية كل واحد يكتب موضوعا يصف فيه أحد الأماكن. مفهوم؟ كل طالب وكل طالبة يكتب هذا الموضوع من الآن إلى صلاة المغرب، أو لا بأس إلى صلاة العشاء اليوم، جيد. من الآن يعني من الساعة 6:30 صباحا إلى صلاة العشاء مساء اليوم هذا، جيد. هذا لماذا زدتكم في الوقت؟ لأن بعض الطلبة وبعض الطالبات لديهم أشغال أخرى، مثلا لا يتفرغون لسماع الدرس إلا في الأوقات المتأخرة من الليالي. فلذلك أنا قلت من الآن إلى المساء كل طالب وكل طالبة يكتب هذا الموضوع، جيد. هذا سؤال منا، هذا اختبار تجريبي منا اليوم. اكتب موضوعا تصف فيه أحد الأماكن. الأماكن أنت تختار أي مكان، لكن مكان واحد طبعا، وتستعمل فيه عبارات يعني أدبية، عبارات فصيحة قوية، جيد، بإذن الله تعالى. ونحن إن شاء الله تعالى الذي كتب جيدا سنعرض كتابته في المجموعة بإذن الله تعالى، ويعني نعرض للطلبة وحتى في الأيام الأخيرة، جيد. هنا تكتبون مثلا أولا المقدمة، ولكن المقدمة لا يعني أنك تكتب مثلا الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لا، ليس هذه المقدمة. المقدمة يمكن أن تبدأ بأي شيء، بعبارة جميلة، بآية قرآنية واحدة، أو بقطعة من الحديث، أو بيت شعر، جيد، أو قطعة من الحكم والأمثال. مفهوم؟ تبدأ وتذكر شيئا كما يكتب الكاتبون الكتاب كيف يكتبون. ثم الغرض معناه صلب الموضوع، الجوهر، ماذا تريد أن تبين لنا، ماذا تريد أن تصف لنا. وكذلك تكون خاتمة مناسبة معناها تذكر فيه يعني رأيك وتعليقك على ذلك الشيء، جيد. بارك الله فيكم. فاليوم يكفيكم هذا التدريب من الآن. أي طالب سمع هذا المقطع يبدأ بكتابة هذا الموضوع،
من الآن إلى صلاة المغرب، أو عفوا إلى صلاة العشاء، كل طالب وكل طالبة يجمع هذا الدرس، هذا العنوان، عفوا هذا الموضوع، مفهوم؟ وأنا رأيي كل طالب وكل طالبة لا يرسل في المجموعة، وإنما يرسل على الخاص. جيد؟ يرسل إلي على الخاص، على الرقم، مفهوم؟ كل طالب وكل طالبة. ثم إن شاء الله تعالى نحن نعرض أفضل موضوع لطالب الذي يكتب أفضل موضوع، نعرضه في المجموعة بإذن الله تعالى، حتى يستفيد منها أو عفوا منه جميع الطلبة بإذن الله تعالى. جيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.